لك يوم تسهر ليالي. انت ذكرتيني فيني. انا لما بغني يعني عفوا، بس معروف عني حتى لو اغنيه حزينه ببتسم. فانا اكيد بقول ايه لما تغني اغنيه حزينه وتقول له وش فيك، ما ممكن اضحك، ما ممكن ابتسم. انا لازم الجمهور اللي ورايا ويصفقوا لي، لازم يكون في سنس بيني وبينهم، يعني يحسون اني انا فعلا الاغنيه هذه يعني خليتني حزينه. اعتقد انه كمان هذه ملحوظه مهمه لك، انك دائما لما تغني بتبتسم، هاي ميزه حلوه فيك. بس انه كمان اللي مش حلو انه انت تغني اغنيه حزينه وتقوم